إذا كنت من المتابعين الجدد، اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. مالك يا زول؟ ها؟ والله انا قتلت زول وفعلت وزنت والله. هسه ما قلت كيف كيف؟ ها؟ كان يقوم يجي يقوم علينا، قلت شنو؟ ها؟ قتلت وفعلت وزنت وعملت اي شيء. يا وجبت مويه كمان. فينا رمضان؟ اي انا لله. لا لا، وريني الوري انت عملت شنو؟ والله انا ولا حاجه. هاي. لا لا، خليني في التلفزيون، انت عملت شنو؟ شربت مويه برضه. انا لله، فينا رمضان؟ اه والله. لا لا، شربت عمري، شربت عمري ولا سو؟ والله ما عندنا، والله ما قاصد زاد انا ذات، والله ما قاصد. وعملت كده وشربت كده. انا نسيت يعني، انا ما اعرف الدنيا رمضان متقسم خشمي، بس بدي فيك بس انا معاك. وانت هسه همي شنو ده؟ والله انا همي قتلت زول وفعلت وعملت. لا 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 لا، اسمع كلامي، صحيح زول كسر الصيام في رمضان ده عمل جريمه، لكن انت في السهو، انت ما قاصد، انت عليك الخداع، بس بعد رمضان تبدي يومك ده بس. ايوه. ولكن اول كانت تسمع كلامي، تواصل الفطور. لا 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 لا. لا لا، تواصل صومك، تواصل صومك طوالي. ايوه. تواصل صومك وبعد رمضان انت تقضي اليوم ده بس. يا سلام. يا سلام. والله انا من غير مشكله والله. أيوة والله. والله شكرا لك انا انت جدا. بس من جبال تجوز متردد وشيل، انا لا لا، انا قاعد سيء، لا لا، سيء كلامك ده. والله الحمد لله. تنبي بلا، والله سي جريمة الكسر في رمضان ده، والله سي بيتعمل وجه وجه في القلب. والله صحيح، انا ما همي. لا لا، ما دي ما دي بس شنو تدي بس بريد بس كيف. هاي. الحمد لله. يوم ما بس تكتيو. يا سلام. والله يا صدق ده، شكرا لك والله. يلا الحمد لله. السلام عليكم. اهلين ومرحبتين. كيف التمام؟ عمو كيف اخبارك؟ الحمد لله، بارك الله فيك، ما شاء الله، بارك الله رمضان فيك. كيف معاك؟ والله تمام. الحمد لله يا عم. بارك الله الحمد فيك. لله. انت كيف رمضان معنا؟ انا رمضان معي كويس. الحمد لله. ما شاء الله. بارك الله فيك. الحمد لله، ان شاء الله جتني عافيه. كويس الحمد لله. ما شاء الله. دايما اسالك سؤال. تفضل يا عم. انت انا اميز ان شاء الله، انا جامعة مرتي في نهار رمضان. لا. جامعة مرتي، انا اكرهت مرتي وجامعة في نهار رمضان، حكم شنو شريعة؟ عمو انت كبير ذات جامع. آه. ها؟ حكم شنو شريعة في شريعة؟ الشريعه نديك إيه. عليه قضاء وكفاره. انت عارف يا مبارك، والله شفت زولك ده اصله انا ما ريت نهائي في الدنيا. انا ذات اصلا ما ريت والله. يا اسيت ومنون واحد ده قرر لا الا وشي رمضان ومويه افريقيا ما عندها سكر. انا وان القضاء والكفاره، انت جماعه ده عليك القضاء والكفاره. ايه. هاي القضاء والكفاره. وقضاء وكفارة. ايوه، تقضي هذا اليوم. كويس ان شاء الله. وتصوم 60 يوما. أوه. هاي كده الواحد 60 يوم. 60 اول عليك يوماً. القضاء اليوم الجماعه فيه ده، وثاني تصوم عليك 60 يوما، فان لم تستطع فاطعام 60 مسكينا، فان لم تستطع فعليك عتق رقبه. اختار لي واحد نسويه انا. انت هسه عليك القضاء والكفاره، ده انت تقدر له. والله انا قضاء ما نقدر نقضي صيام كله ببتا ابني، لكن خلاص، نتم 60 مسكينة ان شاء الله. آي. أوه، كويس. آي. ولدي. آي. ان شاء الله الله بارك بغفر الله لك، فمن عفا كويس ان فمن شاء الله. تاب كويس. الله بعطيك. بارك الله تسلم يا فيك عمو. ولدي. شكراً لك. علي اجرك ان شاء الحمد الله. لله. بارك الله. صايم رمضان ابشر بالخير، نعم صيامك وفطورك خير. صايم رمضان ابشر بالخير، نعم.